Bon, salam drari. Donc aujourd'hui une nouvelle vidéo. Donc Inch'Allah je vais vous présenter une série de vidéos concernant supply and demand concepts. Donc غنحاول نبريزونتي une small introduction. Donc خاصنا نعرفوا واحد الحوايج. Donc trading is a business. donc مشروع، واللي بدا اي مشروع خاصنا نعرفوا عليه كل شيء، خاص تكون واحد الدراسه ديال هذا المشروع. دونك نفس الشيء عندما يتعلق الامر بالتداول. دونك اذا لم تكن لديك اي فكره حول طريقه العمل، لي باز، لي تكنيك، لي استراتيجي، ستكون خسائر فادحه. خاصنا نعرفوا بلي الاسواق ديال المال يعني تتكون من فئتين. دونك الماركت ميكرز اند ريتيل تريدرز. هاد لي ماركت ميكرز سو سون لي جون كي مانيبيول هاد لي مارشي، وهما اللي كيديروا دي موفمون دي شارب موفمنت سواء ابسايد اند داون سايد. عندهم واحد السيوله، عندهم رؤوس اموال كبيره جدا، لي بنك، هيدج فاندز اكسيترا. دونك هاد الناس سو سون يعني متداولون احترافيون لدرجه جد ممتازه، يستعملون اقوى اساليب التداول، بريس اكشن اناليسيس، لي ماتيماتيك، des algorithmes utilisés, des robots. Donc they have the power to manipulate and control the market. هاد سوسون هاد فوالا لي نوت اللي كتبت. دونك قبل التداول يكون حذر فوالا. دونك كما قلت لكم they have power to manipulate and control the markets. اما retail traders اللي هما حنايا، احنا افراد ندير حسابات شخصيه بسيطه صغيرة، حسابات صغيرة. دونك لا نعرف الكثير عن لي ماركت ميكرز، طريقة التداول ديالهم، كيفية تداول عمالقة السوق. This is the reason why 95% ديال الناس كتخسر الفلوس ديالها. هذه هي الحقيقة اللي ما كيعرفش. كاين اللي كيعرف غير اون استراتيجي فوالا كتجيبها و اكزيكوتي ميلا. دونك فالي نيو دي كونسيبتس. هاد فوالا لي كونسيبتس، الا عرفتي هاد الحقيقة خدمتي عليها وبنيتي على هذه استراتيجي غتاسيغي دي بون تريد ان شاء الله. دونك فوالا. دونك هاد الناس، هاد لي ماركت ميكرز كيعرفونا كيفاش حنا كنتحركوا، الخطوات ديالنا، التحاليل ديالنا، والتارجت ديالهم الوحيده هي اننا نخسروا ويديو لينا فلوسنا. فوالا. دونك كيفاش انني نبني اون استراتيجي اللي غتكون اديكوات مع لي موفمون ديال لي ماركت ميكرز. دونك سبلاي اند ديماند كونسيبتس بين أقوى des outils utilisés pour assurer des gains, des profits, des meilleurs trades. Donc voilà, supply and demand. Donc هنا كتبت there are specific pattern to know. دونك خصنا نعرفو كما كندوي توجور على فين كاين انت في المارشي، لي فاز ديال المارشي، لا فاز ديال الاكيوميلاسيون، اب ترند، ديستريبيوشن، داون ترند. دونك هاد لي ماركت ميكرز كيفاش كيتحركوا. دونك there are specific pattern to know. دونك غنحاول نشرح the first pattern. دونك توجور كتكون عندنا une small accumulation، ومن بعد كنشوفوا واحد الموفمون اللي هو قوي بزاف، قوي بزاف للابسايد، يعني للاعلى. دونك فوالا هنا كنكون اتونتيف، كنقول دونك يعني كيكون عنده واحد يعني دونك هاد السيوله الكبيره اللي كتحرك فواحد مده صغيره بزاف، وواحد السيوله اللي كبيره كتحرك ليا المارشي للاعلى او للاسفل في مده قصيره بزاف. كنقول بلي ce sont des ordres exécutés par les banques, les market makers. Donc voilà, pour assurer un trade مع هاد لي جون كنتعرض واحد الريتريسمنت اللي فوالا ايسي الريتريسمنت. هاد لي ماركت ميكرز ما كيكزيكوتيوش هذوك لي اوردر يعني دقه واحده، ديارا بيندين اوردرز. دونك كيكزيكوتيو النصف وكيخليو النصف، ديارا بيندين اوردرز. دونك ضروري كيكون الريتريسمنت لهادوك لي ليفل اللي كان فيهم، اللي منهم كان امتداد يعني امتداد قوي للاعلى. دونك ان سمول اكيوميليشن نقدر يكون هنا اند فيك اوت قبل ما يكون هذاك الشارب موفمنت الابسايد. يقدر يكون واحد الفيك اوت هانتين ستوب لوسز، ومن بعد كيكون عندنا واحد الموفمون ابسايد قوي بزاف. دونك هنا كان اسيوري بلي دي بونك كاينين في هذه الاريا. اش كنتهضر على الريتريسمنت واي دي ار بيندين اوردرز. دونك اي سؤال علاش
retracement واي دايره بلان ديال اوردرز ان ذيس اريا. كنشوف دي سبيسيفيك باترن، لي باترن غنبريزونطيهم ان شاء الله سترونغ بولش سواء كان ديال ستيك سواء باترن. فوالا هنا كان اسيوري تريد ديالي وكندخل هنا من هاد الاريا. ملي كنشوف سبيسيفيك باترن ملي كنعرف بلي دايره راه بلان ديال اوردرز ان ذيس ليفل كندخل من هاد فوالا من هنا. هذه هي لا سول مانيير باش with small stop losses ولكن دي بروفي اللي هما كبار، ومن تما كتكون عندي اون ديبيتون كونطونس سير تري فورت. نفس الشيء عندما يتعلق الامر، يعني عندما يتعلق الامر بالسبلاي باترن. دونك موفمون داون سايد ريتريسمنت سمول ديستريبيوشن تقدر تكون واحد هانتين باي ستوب اند باي ستوبس هنايا ستوب لوس ديال لي بايرز. من بعد واحد موفمون اللي هو قوي بزاف، يعني في اون ديوغي قصيره بزاف، بريك اوت ديال ماركت ستراكشر. دونك موفمون يعني في واحد الوقت اللي هو ضيق بزاف ولكن سريع، موفمون تري فورت كويك بريك ديال ماركت ستراكشر. دونك الريتريسمنت I need to see a specific pattern سواء strong bearish candlestick ولا specific pattern. دونك ستوب لوس ديالي كيكون صغير بزاف هنايا، دونك كان اسيوري ان كان اللي هو كبير بزاف وخساره اللي هي صغيره بزاف. فوالا دونك ريسك ريورد ريشيو هادشي هو خصنا نعرفو. فوالا دونك غنحاول نبريزونطي واحد ليكزامبل اللي هو كويك اكزامبل هنا على اليورو يو اس تي فريم ديال 1 اور. دونك هنا غنحاول يعني هاد لا فيغور لي بريزونطيت ليكم هي اللي وقعت هنايا. دونك الاخوان هنا كما كتشوفوا كان عندي برومييرمون موفمون داون سايد. ليش تسمحوا لي كما دونك ماشي مشكل. دونك ان موفمون داون سايد. دونك كان عندي واحد الريتريسمنت لهاد الاريا اللي كان عندي ان موفمون اللي هو بزاف. دونك الريتريسمنت ومن بعد بليا دونك بلي ان سبيسيفيك باترن اللي هو المثلث. دونك النماذج الفنيه كي اللي كيداول بالنماذج الفنيه. دونك هنايا سبلاي اريا سبيسيفيك باترن. دونك البريك ديال لاست ليو بريك ديال ماركت ستراكشر. دونك فوالا بريك ديال اند سمول اب ترند، ومن بعد كان عندي اند شارب موفمنت داون سايد. دونك هاد الاريا كنعرف بلي سيشون يعني واحد الاريا اللي هي فريش و اريا ديال السبلاي. دونك من غير عليها السعر دونك كاين واحد البروبابيليتي كبيره بزاف انه غينعكس، وهادشي اللي وقع هنا. دونك فوالا من يرجع لي بري لهاد الاريا اش وقع. دونك انا الا خدمنا بتحليل موجي 1 2 3 4 فوالا. دونك انا كان عندي سبلاي اريا كما حددت في الاول. دونك غيكون عندي ان اسيوري موفمنت داون سايد ريتريسمنت يوز فيبوناتشي يعني بريك ديال هاد سمول اب ترند. ومن بعد كان عندي اولسو واحد لو ديبي دون طوندونس بيسير اللي هي قويه بزاف. دونك هنا كان اسيوري ان تريد اللي هو بويسون ويد كما قلت لكم سمول ستوب لوس. نحط ستوب لوس ديالي هنا اند وناسيوري ان بروفيل هو كبير بزاف دي زون اللي كاينه ليكيديتي. par exemple ici voilà. ونفس الحاجه. دونك هنا الى لاحظنا مزيان انطلاقا من هاد لا زون من هاد الليفل. دونك من هاد الليفل كان عندي لو ديبي دون طوندونس اوسير تري فورت فوالا اب ترند. دونك غنيستيمي مني غيرجع البري لهاد الليفل غيكون ارتداد قوي بزاف. دونك غنرجع بالخف. دونك فوالا من يرجع البري لهاد لا زون كان عندنا هاجين سام ستوب لوسز اند جوين اب اجين. دونك انا غادي نحبس الفيديو. دونك ويتين ذا بارت 2 and يعني دوطر فيديو ان شاء الله.